بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سلام، كامل بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. حبيباتي، نتمنى منكم إن شاء الله نكون فتكم في الفيديو اللي فات على أريفيا. اليوم كما كنتوا تشوفوا معايا جبت لكم فيديو على شركة أريفيا يا البنات، واليوم فيديو مغاير تماما غير الفيديو اللي فات. الفيديو اللي فات قلت لكم كيفاش تشتركوا وكيفاش تمشوا لهذه الشركة وكيفاش تسجلوا في هذه الشركة. اما هذا الفيديو يا البنات اللي ما دخلتش نقولها سارعي ادخلي، راكي راطيتي والله العظيم يا البنات. شركة أريفيا شركة يكذب عليكم اللي يقول لكم شركة وهمية، هي ما هي شركة وهمية. المهم يا البنات هما راهم دايرين تخفيضات للسلع نتاعهم كما راكم تشوفوا هنايا في هذا les photos اللي راني حاطط لكم، راهم دايرين تخفيضات للمنتوجات نتاعهم. وكما على بالكم كما راني قلت لكم في الفيديو اللي فات، قلت لكم باش المنتوجات نتاع أريفيا منتوجات طبيعية 100%، وعندهم منتوجات للتجميل ومنتوجات عضوية. اللي مازال ما تعرفش على هاد الشركة أو ما عندهاش معلومات على الشركة، المنتوجات تاعها ولا أروع يا البنات، عندها بزاف حوايج هايلين. وفوق هاد الشيء كامل يا البنات كما راكم تشوفوا السلعة بقيمة 600 تخلصي فقط 30% وتلحقك حتى للدار كما راكم تشوفوا يا البنات. راه الفيديو شارح روحو. نتمنى منكم يا البنات، انا يا صراحة بعد ما شفت هذه الشركة عجبتني، لهذا انا درت لكم فيديو في قناتي قلت باش كامل البنات يستفادوا، واللي مازال ما شاركتش في هذه الشركة تمشي تشارك وتمشي تسجل، لانه يا البنات شركة هايلة وتخدمي غير من دارك، ما عند في دارك وتخدمي بتليفونك، انت مخلصة الانترنت، علاه ما تستغليهاش في هذه الشركة اللي تعطيك promotion، تعطيك هدايا، تعطيك وتخلصك كل شهر، وكل شهر الخلصة تاعك تزيد، وكل ما جبتي ناس كل ما دخلتي ناس راح تستفادي من هذه الشركة. المهم ما عندي ما نقول لكم يا البنات، الشركة هذه ولا أروع، وخاصة الشيء اللي عجبني فيها أنها تخدم خدمة هايلة، خدمة متقونة، خدمة 100% حقيقية، إذا خدمتي فيها ما راحش تندمي أبدا، والخلاص فيها حقيقي، ماهيش كاذبة هذه الشركة. واللي ما يعني مازال ما، ما يعني ما دخلتلهاش هذه الفكرة في راسها، نقول لها روحي لعند الفريق الدعم اللي راه داير مجموعة في الواتساب، وراني نحط لكم المجموعة نتاعهم في تعليق مثبت عندي في القناة، باش كامل تمشوا وتدخلوا وتستفسروا على هذه الشركة. المهم يا البنات شركة هايلة هايلة هايلة، واللي مازال ما خدمت فيها نقول لكم اقسم بالله راطيتي عليك بزاف بزاف. واللي مادام كنتي راكي قاعدة في دارك وممكن ماذا بك تكون عندك خليصة تشري بها حوايجك، ماشي كل وقت يا ما اعطيني ولا يا خويا اعطيني ولا يا زوجي اعطيني، انتي تكوني عند روحك، تخدمي عند روحك، تجيبي دراهمك، تكون عندك شهرية تشري بها حوايج. احنا بزاف الناس نبغوا بزاف حوايج، ونبغوا المكياج، نبغوا ديك نبغوا ديك. المهم صدقوني يا البنات هاد الشركة ولا أروع. اللي حابة تلتحق بهاد الشركة تمشي عند الادمن شفيقة، راني حطيت الرابط نتاع المجموعة نتاعهم في تعليق مثبت، روحوا للتعليق المثبت ثمتنا، اضغطوا على الرابط راه يدخلكم مباشرة لهذا المجموعة، ومن ثم رايحين تسجلوا وتقول لكم كامل واش ديروا. المهم يا البنات الشركة هايلة ما تراطوش، اللي مازال ما سجلتش نقولها روحي سجلي وخدمي على روحك، ان شاء الله يفيدكم الفيديو. حطيت لكم الفيديو اللي فات فيديو تعريفي، وهذا الفيديو كما راكم تشوفوا يا البنات قلت لكم راه دايرة promotion على الحوايج اللي تشروهم من عندها، ولا المنتوجات نتاعها اللي بغيتو تشروهم. المهم يا البنات كما انا قلت لك تدخلي غير ب400,000 تولي في شهرية ان شاء الله. والسلام عليكم.